Bonjour, chers élèves du deuxième année collégiale, parcours international, pour la première vidéo sur la dynamique interne de la Terre. إذا هذه غتكون أول فيديو حول الدينامية الداخلية للأرض اللي هو العنوان ديال الوحدة الأولى اللي غادي تكون على طول الدورة الأولى أو لو بروميي سومستر. إذا في هذا الفيديو هذه غادي يكون تقديم المجريات ديال الدورة الأولى. اشنا هما الدروس اللي غادي نشوفهم في الدورة الأولى. اللي غادي نشوفه في الأخير هو أن الدورة الأولى تتمحور حول درس واحد اللي هو الدرس ديال لا تيكتونيك دي بلاك. إذا غادي نبداو بروغرام SVT de premier semestre deuxième année collégiale parcours international. إذا غادي نبداو بالملاحظات اللي دارها هذا العالم هذا اللي هو ألفريد فيجنر. ألفريد فيجنر est un astronome et climatologue allemand. إذا هو عالم فضاء وعالم مناخ ألماني اشتهر principalement connu pour sa théorie la dérive du continent. إذا في 1912 عطانا واحد النظرية علمية جديدة لم تكن في السابق اللي هي نظرية زحزحة القارات dérive du continent. إذا الملاحظات اللي قام بها العالم ألفريد فيجنر هو خلال مجموعة من الرحلات ما بين القارة الأفريقية والأمريكية الجنوبية قام بمجموعة من الملاحظات إضافة إلى ملاحظة الحدود الجغرافية ديال القارتين على الخريطة ولاحظ نوعا من التطابق. Donc, l'observation أو الملاحظة Alfred Wegener a constaté une similitude des lignes des côtes entre le continent africain et sud-américain. إذا لاحظ تطابق أو تكامل في حدود القارات أو الحدود ديال الشاطئ ديال القارات ديال القارتين الأفريقية والأمريكية الجنوبية. من خلال هذه الملاحظة هذه افترض أنه إذا قمنا بتقريب أفريقيا وأمريكا الجنوبية هذه القارتين سيصبح بينهما تكامل أو تناسق مثالي بحيث ستتحول إلى قارة واحدة. Cette similitude est très étonnante de telle sorte que si on rapproche les deux continents, c'est-à-dire le continent américain et le continent africain, ils formeront un seul bloc. إذا هذا التكامل بين هذه القارتين الأفريقية والأمريكا الجنوبية خارق للعادة أو لا تكامل مثالي بحيث أنه إذا قمنا بتقريب القارتين سيشكلان كتلة واحدة أو لا أن سول بلوك. إذا هذه الملاحظات هذه أدت بالعالم فيجنر إلى تركيب نظرية علمية اللي هي نظرية زحزحة القارات، وهو أن هذه القارة الأفريقية والقارة الأمريكية الجنوبية كانتا قارة واحدة ثم افترقتا وأصبح بينهما البحر أو المحيط الذي يوجد حاليا اللي هو المحيط الأطلسي. إذا هذه النظرية هذه اسمها زحزحة القارات أو لا تيوري دو لا ديريف دو كونتينون. إذا اللي كيقترح علينا ألفريد فيجنر هو أن القارات كانت بهذا الشكل. أفريقيا كنلاحظوا القارة الأفريقية ملتصقة بالقارة الأمريكية، نورث أمريكا ولا القارة الأمريكية الجنوبية، أوغازيا اللي غادي تعطينا القارة الأوروبية والآسيوية، الهند، إنديا، أنتاركتيكا القارة الأنتاركتيكية الجنوبية، أستراليا. Donc, les continents n'étaient pas toujours à leurs endroits actuels. القارات لم تكن على هذا الشكل الحالي اللي كنشوفوها حاليا. En fait, ils ont dérivé lentement pendant des millions d'années. إذا فيجنر ما كيقولش لنا باللي القارات تباعدت عن بعضها في سنة أو سنتين وإنما في ملايين السنين. إذا اللي خاص هذه النظرية الآن هو مجموعة من الحجج والبراهين. هو السؤال اللي غادي نطرحه. Quels sont les arguments de cette théorie؟ ما هي الأدلة والبراهين التي قدمها ألفريد فيجنر لدعم هذه النظرية؟ وهذا غادي يكون الدرس الأول. دراسات جديدة بعد ألفريد فيجنر d'autres études ont montré que la surface de la Terre est subdivisée en blocs appelés plaques lithosphériques. غادي نشوفوا من بعد أن مجموعة من الدراسات أدت إلى تقسيم السطح ديال الكرة الأرضية إلى مجموعة من صفائح أو دي بلاك، مثلا بلاك أفريكان، بلاك نور أمريكان، بلاك سود أمريكان. هاد النظرية هادي غادي تقول لنا باللي اللي كيتحرك ماشي هو القارات، ماشي هو القارة الأفريقية وإنما الصفيحة الأفريقية.
اللي كتحتوي على قارة أفريقية وجزء ديال المحيط الأطلسي. دونك لا ديريف دي كونتينون غادي تولي لا تيكتونيك دي بلاك. Alors, on ne parle plus de dérive du continent, mais de tectonique des plaques. من بعد فيجنر قبل في العهد ديال فيجنر كنا كنهضروا على ديريف دي كونتينون، زحزحات القارات، يعني أن القارات هي التي تتحرك. من بعد فيجنر غادي نوليو نهضروا على تكتونية الصفائح. تكتونية كتعني حركية، سي ان مو فرونسي، تكتونيك حركية ديال الصفائح، حركية الصفائح. إذن غادي يكون هنا السؤال المطروح هو ما هو السبب، ما هو العامل الذي يساهم في حركية هذه الصفائح. دونك quel est le moteur de la tectonique des plaques؟ ما هو المحرك ديال تكتونية الصفائح؟ هذا غادي يكون من بعد زحزحات القارات في الدرس الثاني. إلا لاحظنا الآن التوزيع العالمي ديال مجموعة من الظواهر، مثلا الزلازل، البراكين والسلاسل الجبلية. Si on observe la répartition mondiale des séismes, les الزلازل، des volcans, les البراكين، et des chaînes de montagne، فين كنلقاو هاد الظواهر بثلاثة؟ كنلقاوهم في المناطق اللي فيها حدود الصفائح. On constate qu'ils suivent les limites des plaques lithosphériques. إذا كيكونوا في الحدود ديال الصفائح الصخرية اللي شفنا قبل، وبالضبط في لي زون دو لا تكتونيك، يعني تما فين كيكون عندي تباعد أو تقارب الصفائح. يعني إلا رجعنا للخريطة ديال توزيع الصفائح الصخرية، فهاد الحدود مثلا ما بين الصفيحة الأمريكية والصفيحة الأفريقية كنلقاو زلازل، كنلقاو براكين، وكنلقاو سلاسل جبلية اللي تقدر تكون بحرية أو لا سلاسل جبلية قارية، مثلا سلسلة جبال أنديز ما بين الصفيحة ديال نازكا والصفيحة ديال أمريكا الجنوبية. هادشي إلا عطانا شي حاجة غادي يعطينا أن هناك علاقة ما بين هاد الظواهر الثلاثة وتكتونية الصفائح. وهنا غادي نتسائلوا ما هي العلاقة ما بين الزلازل، البراكين، السلاسل الجبلية من جهة، وتكتونية الصفائح. Quelle est donc leur relation avec la tectonique des plaques؟ هادشي غادي نشوفوه في الدرس اللي غادي يجي من بعد لا تكتونيك دي بلاك. اذا درس خاص بالزلازل، درس خاص بالبراكين اولا لي فولكان، ثم درس خاص بالسلاسل الجبليه اللي غادي نقسموه الى قسمين: تشوهات تكتونيه وسلاسل جبليه. Donc, le premier semestre de la deuxième année collégiale, il comportera principalement un seul cours. درس واحد اللي غادي يدور عليه المحتوى ديال الدورة الأولى ديال الثانية إعدادي مسلك الدولي، اللي هو درس ديال لا تيكتونيك دي بلاك أو لا تكتونية الصفائح. في الأول غادي نشوفو لا ديريف دي كونتينون، حيت هي أول نظرية اقترحها العالم ألفريد فيجنر سنة 1912 ونشرها في كتابه لوريجين دي كونتينون سنة 1915. من بعد ما غادي نشوفو لا ديريف دي كونتينون غادي نرجعو لا تيكتونيك دي بلاك ونعرفو المحرك ديالها ولا لو موتور دو لا تيكتونيك دي بلاك. من بعد غادي نشوفو ظواهر اخرى مصاحبه لتكتونيه الصفائح ولا تيكتونيك دي بلاك. الظاهره الاولى هي لي سيزم، الزلازل. الظاهره الثانيه هي لي فولكان، البراكين. الظاهره الثالثه لي غوش فولكانيك ولا الصخور البركانيه مرتبطه بالبراكين. ثم تشوهات تكتونية أو لي ديفورماسيون تكتونيك، ثم لي شين دو مونتاني أو السلاسل الجبلية. إذا إن شاء الله هاد الفيديوهات هادي غادي نحط لي ليان ديالهم في لا ديسكريبسيون ديال هاد لا فيديو. إذا جو vous remercie pour votre attention et au revoir. Merci.